بدأ البيع الرسمي للمي 20 برو، أيضا الاس 10 سامسونج جالكسي جهازهم الجديد يمكن يكون جدا رهيب لو فعلا طبق الكلام اللي حنقوله في الحلقة. أيضا بين الايربودز 2 الجديدة وبين إيقاف التصنيع الكامل للآيفون 10R. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من العلوم والتقنية. نبدأها بأول شيء والخبر الجميل، وتدشين 7 مشاريع في المملكة العربية السعودية. منها لو تكلمنا على مشروع اللي هو أول مفاعل للأبحاث النووية، وكمان مركز تطوير هياكل الطائرات، وفي مشاريع استراتيجية مجالات الطاقة المتجددة، الذرية، تحلية المياه، والطب الجيني، وصناعة الطائرات. وكل هذول صاروا بعد تدشين صاحب السمو الملكي الأمير محمد بن سلمان بن عبد العزيز ولي العهد رئيس مجلس الوزراء وزير الدفاع لنفس هذه المشاريع بوضع حجر الأساس. ليش المشاريع هذه مهمة؟ لأنها بداية بحث في مجالات غير مجالات جديدة في المملكة العربية السعودية، وهذا شيء جدا إيجابي وجدا جميل. مبادرة العطاء الرقمي في المملكة العربية السعودية لازم أقول عنها إنها شيء جدا جميل وحسن. كمية دورات، كمية أشياء قاعدة تصير كفعاليات مو فقط في الرياض، حول المملكة في مدن كثيرة موجودة، من أبها إلى جدة. نتكلم على حايل، نتكلم على دورات كثيرة. بحط لكم رابط أسفل هذا الفيديو يوديك على عطاء، تقدر تسجل في نفس المبادرات حقت عطاء. وأيضا إذا أنت مؤسسة ولا شركة، شارك نفس الدورات والأشياء اللي عندك مع الناس، أو أيضا لو عندك تقنية وعندك شيء تقدر تضيفه للناس لا يفوتك مع نفس منصة عطاء. العطاء الرقمي مبادرة جدا جميلة، فيا رب العالمين تستمر وتزدهر من المجتمع للمجتمع. نروح لخبرنا الثاني ونتكلم على ستارمان اللي راح في الفضاء. لو تذكروا زمان إيلون ماسك في أحد الطيارات حقات سبيس إكس المكوكات الفضائية، حط مع نفس الطيارة السيارة الخاصة حقته تسلا، وحط فيها نفس الدمية اللي أعطوها اسم. الهدف إنه كانت نفس الصاروخ حق السبيس إكس يختبروا هل يقدر يشيل أوزان ثقيلة وكل شيء ينقلها في الفضاء ويحطها على مدار ولا لا. وفعليا صار هذا الشيء، والسيارة موجودة قاعدة تدور في الفضاء ما حولها شيء. والميزة إنه ما في أي إشارات، ولكن الفكرة أنها عدت مارس، نفس كوكب مارس عدته، أو نقدر نقول تعدته بكثير. وطلعت تغريدة من نفس سبيس إكس يقولوا إنه تعدينا مارس، متوجهين لآخر مطعم موجود في نفس الفضاء. مسألة تاريخ وسواليف زي كذا. ليش أصلا السيارة هذه طلعت للفضاء؟ لو تكلمنا على أنهم بيجربوا الحمولة، هذا الشيء الثانوي، لأنه إيلون ماسك معروف في حركاته أنه يحاول يجيب بي آر قد ما يقدر، يحاول يجيب بي آر جدا ضخم ويحط نقدر نقول بقعة ضوء على نفسه. فالميزة انه تغريدة طلعت فيها سبيس اكس نفسهم، وما طلع فيها إيلون ماسك زي عادة التخبيصات حقته على تويتر. لو رجعنا في الزمن زمان، كنا نتكلم قبل 3 سنوات و4 سنوات عن شيء اسمه إنجرس. إنجرس هي لعبة فقط بالدعوات، حتقدر تلعب فيها. نفس جوجل هم اللي سووا هذه اللعبة، كان اسمها إنجرس، وكان فيها انك انت تقعد تحاول تتحكم وتاخذ اكثر من مكان، تعلم هذه الاماكن انت والفريق حقك بوضع بيكنز، بوضع منارات حول هذه الاماكن، فيصير نفس نقدر نقول المعلم اللي موجود في المدينة يصير خاص فيك. إنجرس الحين صارت بريميوم إنجرس، وصارت متوفرة للكل، يقدروا على طول يحملوها ويلعبوا فيها بشكل كامل. نقدر نقول أن جوجل سوت هذه اللعبة منها عشان تجمع بيانات كثيرة من نفس الأفراد، وأيضا طبعا بيانات الأماكن جغرافية، وأيضا أنه نفس جوجل قاعدة تسويها كلعبة تفاعلية عالمية، هي تعتبر الأكبر من نوعها. لو شفنا السنوات اللي مشت عليها، وأيضا تفاعل الناس اللي موجود عليها. هل أكثر لعبة يتم لعبها من اللاعبين؟ أبدا لا، هي فقط أكبر لعبة تفاعلية قاعدة تصير من نفس جوجل. ننتقل لإنستغرام وتحليل الكود حق إنستغرام يوضح أنه يمكن يصير في ستوريز خاصة بالمدارس. ستوريز المدارس وش الهدف منها وإحنا إيش هنستفيد؟ لو بدأت إنستغرام فعليا تسوي ستوريز وقصص مخصصة للمدارس، حتبنى على المجتمعات، على نفس الكوميونيتيز حقت المدرسة، هم فقط اللي يشوفوا هذه القصة، ما في أحد برا هذه المدرسة يقدر يشوف القصة. منها يصير نفس الأحداث والفعاليات والإيفنتات، بدل ما يصير في مكان موجود فيه قصص عامة وأنت تدور عليها، لا، في المكان هذا في قصة فقط المجتمع حق هذا المكان من أفراد أو موظفين يقدروا هم يشوفوا هذه القصة بالكامل. شيء قادم يمكن من انستغرام، ولكن متى وكيف ما أدري بالضبط. سيارة من الكربون فايبر، سألناكم من الحلقة الماضية هل بتكون أسرع أو بتكون أكثر أمانا؟ الاثنين معا. الفكرة من الكربون فايبر الأساسية أنها تكون أخف وزنا، فتأثر إيجابيا على السرعة. والمخاوف اللي كانت موجودة أنه الأمان فيها ما حيكون قوي كونه كربون فايبر. ففعليا لما نتكلم عن الاختبارات اللي سوتها الشركة وتكلمنا عليها الحلقة الماضية، هذه الاختبارات أثبتت أنه لا، الأمان عالي.
ننتقل لجاكور ولاند روفر، ابتكار منهم غريب ولكن جميل جدا، ابتكار يساعد في تقليل الموشن سيكنس والغثيان اللي يحس فيه 70% من الناس اللي يستخدموا السيارات. الغثيان هذا وش؟ تعرف انت لما تكون راكب بالكراسي اللي وراء او راكب جنب قائد المركبه، في العاده بكثر الوقفات والمشيات والدعسات تلاقي انت كذا قلبت بطنك ما انت مرتاح. هذه القلبة يسموها غثيان، موشن سيكنس، بسبب انه انت موجود في مركبة، المركبة تروح وتجي وتتغير في اماكنها وسرعتها بدون ما انت اللي قاعد تتحكم فيها. فنلاحظ انه نفس قائد المركبة اقل شخص هو يصير له موشن سيكنس، الغثيان. فهنا ايش سوت جاكور؟ جاكور سوت نظام حيتم تطبيقه في كل سياراتها القادمة قريبا، ظهر ابتداء من 2019 و2020. هذا النظام يساعد في تغيير طريقة وضع الكرسي، في درجة الحرارة في المقصورة، وأيضا في بعض الأشياء اللي موجودة على الشاشات. تتغير هذه الأشياء تلقائيا بعد ما نفس السيارة تحس أنه أنت بدأ يجيك غثيان. لما أنت السيارة تستشعر أنه أنت حيجيك هذه الحالة، هتبدأ تغير في الأنماط وتعطيك نفس الطرق اللي تساعد في تقليل هذا الغثيان. شيء جميل، شيء جدا جميل. لو جاب سيارات جاكور تلاقي كل الركاب مرتاحين. اوبو رسميا ارسلوا لنا التصريح حقهم واللي عطوه ل 3D مارك. 3D مارك هي الشركه نفسها اللي طلعت جوالات الفايند اكس والاف 9 من نفس التقييمات حقه البنش ماركات عندهم، كون انه نفس المعالج قاعد يعطي قوه اكثر من المعتاد. اوبو عطت في التحليل حقها انه نعم احنا في نفس السوفت وير طريقه ادارتنا لقوه المعالج والبطاريه وامكانيات الجوال، طريقتنا في اداره هذه الامور تختلف عن الباقيين، فنحط عندنا زي القائمه فيها بعض اسماء البرامج اللي نحاول نعطيهم بريفورمانس اكثر، أداء أكثر في نفس الجوال. ولكن حاليا من الحين للأمام على أساس أنه نفس المسألة اللي صارت مع 3D مارك ما تنعاد، حنتيح أنه هذا البريفورمانس يقدر المستخدم يفعله تلقائيا، ولا يكون في تطبيقات هي اللي تحصل على أكثر أداء للبريفورمانس تكون مقيدة بالاسم. شيء إيجابي، شيء كويس أنه أوبو نفسهم يسمعوا عن المشكلة ويرجعوا يعطوا ارتداد ويتكلموا عليها بشكل كامل. اسوس زنفون 6 يتسرب بصورة غريبة. هذول قاعدين يحاولوا يبتكروا اللي هم اسوس، وقالوا وين نقدر نحط الكاميرا ونغير الموضوع اللي يصير في السوق. نحط القذلة على اليمين، بتصير انت مسوي كذا خصلة على اليمين، والمفروض هذه هي القذلة اللي طالعة مع نفس الزنفون. إذا بالفعل تأكد هذا التسريب للجوال القادم من ايسوس. نستنى ونشوف. كان انه ايسوس ما لهم حضور رسمي في المملكة العربية السعودية في مبيعات كبيرة، المبيعات حقتهم ما تعتبر من الأول 4-5، فنوعا ما جوالاتهم موجودة. أول ما يوصلنا الجوال أكيد حنسوي لكم مراجعة أيضا. سلسلة الميت من هواوي رسميا تبدأ البيع في 8 نوفمبر تقريبا بدأ البيع. فنتكلم على الطلب المسبق كان جدا قوي حسب كلام بابلو في نفس التجمع اللي صار للتقنيين، وكان فعالية جدا جميلة في 6 نوفمبر حضرناها كلنا هنا. فلما نتكلم على بابلو قال انه في طلب مسبق جدا عالي قاعد يصير على الجوالات، فما توقعناه 10 أضعاف الشيء اللي احنا توقعناه بشكل رسمي. فانت دحين مع بداية البيع حتلاحظ انه في نقص في تواجد نفس الميت برو، ولكن الميت موجود. الميت برو خلال اسبوع على طول حيكون ان شاء الله متوفر كميات كافيه على اساس تكفي احتياجات السوق هنا في المملكه العربيه السعوديه. وللتوضيح ايضا الطلب المسبق عالميا كان جدا قوي. وعلى سيره الطلب المسبق القوي خلينا نتكلم على نفس ابل وجوالهم ال10R. احس اني شرير لما وصلت بين الاثنين. ليش؟ لانه نفس ال10R قاعدين يواجهوا مشاكل في الطلب على نفس الجوال والمبيعات حقته حسب بعض التقارير، مما ادى الى ايقاف بعض خطوط الانتاج لنفس ال10R، مو كلها بعضها، على اساس يقللوا من الكميه المصنعه. انت لما تعطي المستخدمين جوالين وكل جوال لونين عندك 4 اجهزه انك حتبيع بينهم، ولكن لما تعطي المستخدمين 6 جوالات وكل جوال من ال6 3 أحجام، إذا أنت تعطي المستخدمين كم خيار يا جماعة؟ تعطي المستخدمين 18 خيار. إنك تصنع كمية زي 18 خيار والناس تيجي تقعد تاخذ من هذه الخيارات، شيء صار له أكثر من سنة أبل ما سوته مع أجهزتها، فمتوقع هذا الشيء أصلا. ولكن هذا الشيء ما يخدم المساهمين ولا يخدم أرباح شركة أبل، فيمكن عشان كذا اتخذوا الخطوة اللي على طول أكشن أخذوها في إيقاف بعض خطوط الإنتاج. الحين الشيء اللي أحترمه في أبل إنهم يتخذوا الإجراءات على طول يتخذوا الإجراءات في إيقاف مبيعات، إيقاف جهاز، إيقاف على طول. تعرف إنه هذا الشيء قاعد يصير على عكس بعض الشركات الثانية. الأوبو الآيفون 10R كثير ترى قاعد أغلط عليه بالحلقة بأوبو. الآيفون 10R أكيد متوفر في المملكة العربية السعودية، سوينا له مراجعة ثيرل نقدر نقول بالتحليل بكل حاجة. جوال جدا جميل في بعض الزوايا وبعض النواحي، فإن شاء الله هذه كمان عندكم حتكون على القناة. نرجع للميت 20 برو ومشكلة الشاشة الخضراء. وش مشكلة الشاشة الخضراء؟ بعض الناس يقول قاعد يطلع لون أخضر واضح على نفس الشاشة في بعض الأجهزة.
اي واحد يطلع عنده جهاز زي كذا بكل بساطه اتصل على هواوي يبدلوا لك اياه. الى الحين ما شفنا تقرير رسمي منهم او تصريح رسمي يفيد بهذه المشكله، ولكن اللي لقيناه منهم ردود فعل فعليه لاستبدال الجهاز فورا. فانت اذا موجود في اي مكان في العالم اعرف انه تقدر تبدل الجهاز، اتصل على وكيل هواوي، ضبط امورك، خذ الجهاز، فلوسك استثمارك، من حقك تحصل على افضل شيء. نرجع لابل، وقلت لكم في الحلقه الماضيه هل تتوقع ابل بتتغير للأسوأ من ناحيه القرارات والاشياء؟ في الارقام 70% منكم قال للأسوأ بتتغير، للافضل 29%. شخصيا اشوف انهم فكرهم التجاري جدا ذكي وقوي وقاعدين يمشوا على خطوات واضحه، ما دام الارباح قاعده ترتفع ننتظر ونشوف. ولكن الوحش الصيني اللي هو هواوي ايش حيسوي في سامسونج، ايش حيسوي في الباقيين، هذا الشيء اللي قاعدين نستنى ونشوف. ايربودز 2، نعم قلتها بداية الحلقة انه يمكن يكون في ايربودز 2 ما تنزل الحين، ولكن يمكن على نهاية شهر نوفمبر حيعلنوا عنها ابل، مو بمؤتمر رسمي، فقط بيان صحفي يرسلوا لنا اياه، واكيد حتتوفر في نفس موقعهم ويوضحوا لنا التواريخ. ايش اللي حيكون مميز في الايربودز 2 حسب بعض نقدر نقول المعلومات؟ حيكون فيها اداء افضل مع البلوتوث 5، البلوتوث 5 استهلاك بطارية اقل. نتكلم ايضا عن امكانية اضافة اشياء وخصائص للصحة، انها مثلا يمكن تصير تشوف نسبة التعرق، ما ظنيتي اوكي، ولكن تقدر تشوف ايضا مسألة الحركة، النط، الراحة، تصير تعطيك وتتفاعل معك زي مثلا سماعات الجير اكس اللي موجودة من سامسونج. بالاضافة الى انه متوقع مع السماعات الجديدة يكون في دول ساوند، هذه بسبب البلوتوث، يكون يعني عندكم الستيريو ساوند قاعد يجي من الجهتين بشكل جدا قوي وذكي. ننتظر ونشوف الايربودز 2، ما حد ينكر انه انتشر بشكل جدا كبير، دائما الناس ماشي حاطين سماعه على اساس انه انا عندي ايربودز، شيء كويس الله يبارك لكم يا رب العالمين. شخصيا نعم اسوي نفس الشيء احيانا. فالمهم انه الايربودز 2 قادمه، اوكي امورنا طيبه. بعد الارقام اللي تكلمنا عليها الحلقه الماضيه بالذات عن سامسونج وقلة الأعداد في بيع الديفايسات الأجهزة حقتهم، سألناكم في الحلقة الماضية بعد نتائج سامسونج ستعود للأقوى أو سامسونج لن تصمد أمام الصينيين. 40% قالوا لن تصمد أمام الصينيين، 59% قالوا ستعود للأفضل. واضح محبة سامسونج إنه عندكم موجودة كجمهور، وأيضا إنه في تقدير للتقنيات والأشياء حقت سامسونج. وبما أننا إيجابيين خلينا نستمر على نفس السامسونج ونقول إنه الاس 10 لو صحت نفس التحديثات اللي جاء حقت الباي على سامسونج نوت 9 وايضا جت على الجالكسي اس 9، لو صحت هذه التسريبات في وجود شكل يوضح انه الجوال اللي قاعدين يستخدموه في الديموز موجود البزلز حقته او نقدر نقول حواف جدا قليله، اذا الحواف جدا قليله وكان نفس الفورم فاكتور لو تتذكروا الصوره الحلقه الماضيه، اوكي هذا هو. فهذا الجوال لو كان هو فعليا الاس 10 نعم يمكن سامسونج تعود بشكل جدا إيجابي وجدا قوي. جميل الجوال كله شاشة، والوعد اللي قالوه قبل كم سنة فعليا طبقوه، ما أنهم انتقلوا للناتش، لا عرفوا أنهم يضبطوا الواجهة الكاملة للجوال تكون شاشة. نهاية الفيديو كل فيديو، شكرا لكم على المتابعة، وأكيد دائما كل لايك كل سبسكرايب كل حاجة جدا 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 تعني لنا الكثير كدافع معنوي. في النهاية سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. لا تنسوا يعطي العافية عبد الوهاب، كثير تعبت الحلقة دي. وأيضا في عندكم لغة الإشارة غيرها في الإنجليزي والعربي، الكابشنز قدرت تفعلها الفيديوهات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.